عدة صيغ من أشهرها أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. أيضا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، هذه كما جاء في الحديث أن من قالها حطت عنه خطاياه وإن كان قد فر من الزحف. الصيغة الثالثة الواردة في حديث ابن عمر رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. الصيغة الرابعة الواردة في حديث أبي بكر هو الحديث الصحيحين، قال قلت يا رسول الله علمني دعاء أدعو به في صلاتي، قال قل رب إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. هذه احفظوها أيها الأخوة واجعلوها في صلاتكم في التشهد الأخير قبيل السلام، لأنها وصية لأبي بكر وللأمة جميعا. الصيغة الخامسة سيد الاستغفار الذي أيضا يقال مع أذكار الصباح والمساء، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وعلى عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هذا سيد الاستغفار يقال مع أذكار الصباح والمساء. فهذه 5 صيغ للاستغفار ينبغي للمسلم أن يحرص عليه وأن ينوع بينها.